عسلامة الناس الكل، اليوم جيتكم ب recette الزوزة الحلو العيد ان شاء الله. ناخذ bol نحط فيها 500 جرام زبدة بحرارة الغرفة، نحلها مليح هكا ونتأكد اللي هي ماهيش باردة. نزيد عليها زوج sachets سكر vanillé، 200 جرام سكر محور، ونبدا نخدمهم بيدي مليح مليح حتى السكر ونحسو هكايا ولا كالكريمة معناها مع الزبدة، ما عادش كل حاجة وحدها. لهنا ناخو 4 عظمات، نبدا نزيد بالعظمة بالعظمة ونخدم مليح هاكا. كي تغسل يدكم عرفوا راهو تخدمت مليح. لهنا نزيد بالعظمة بالعظمة وما تخافوش منها راهو، خاطر كي تزيدوا العظمة المرة الاولى تحس هكايا بعدت على بعضها شوي. لهنا عندي كيلو فرينه وواحدة خميره، نحطهم ونغربلهم بالقدا ونبدا نزيد الفرينة بشوية بشويه. راهو لهنا الفرينة فما اللي تشرب فما اللي لا، فما اللي يستحق كيلو، كيلو و100. انا استحقيت كل واحد، فما اللي اقل.